2 3 4 5 6 7 8. 4 5. 1 2 3 4. السلام عليكم خوتي خواتاتي. هانتوما ملي كملت هاد القلبية شوفوها كيفاش جات. هاد البلاصة راه مصلوحه، هاد البلاصة مازال انا غادي نصلحها وتشوفوها هانتوما. هادشي اللي خدمت فيها لحد هنا هي هادي اللي قلت لكم، والتزواق تزوقي انتي والقياس اللي بغيتي. دابا غادي نصلحها وغادي تشوفوها. سمحوا لي راه حيت ما كاين مش اللي يصور ليا، تنصور بوحدي. هاري هانتوما غادي نصلحها دابا حيت ما عنديش. انا باقا كاع ما تقفت ليها الخيط، طها نديرها نتقف ليها الخيط. والساعة اللي نبغي ندير شي توب تندير بحالو العكيك، العكيك في المثل اللي بغيت ندير تنديرو بحال هذاك اللي بغيت ندير. غتصلحيها وتعاوديها. باقا ما مصلوحاش مزيان، خصها تعاود المصلوح وتبريسها مزيان. تيتسرحوا هادو هما شتيهم تيتسرحوا. دابا برد ليا المصلوح حيت سخنتو ليها وجدتو، ما كاينش ليا ال prise قريب ليا. هانتوما شفتو درتها دابا على خمسة الكوزات. شفتوها كيفاش تجي. دابا على الطويق في المثل تاع شي توب ندير ليه بحال هك ونخدم عليه. انا بغيت نديرها هكا نص طوق، هاد نص طوق بغيتي ديري الطوق هو هذا، بغيتي تكملي عليه وديري الضريس هكا داير الطوق راسو حتى تتلصقي هادي حتى تتخيطيها. نهار ان شاء الله نفصل الثوب ونخيطها غادي نشاركها معكم. شفتوا الطريقة كيفاش جات هانتوما، غتجي زوينة. وديك الساعة الثوب علاش درتوها، بغيتي ديروا الشكل ديال العكيك ديالو، الثوب اللي نتوما بغيتو تخيطوها عليه. انا راه باقا كاع ما درتهاش، باقا ما تقفتش لها الخيط، بحال كملتها. هانتوما شفتوا هذا الخيط هذا راه تنتقفو هنايا ونتقف هذا هنا، تبقى نبان بلا خيط. هانتوما شفتوا كيفاش جات. هانتوما السيدة اللي طلبات ليا باين نصاوبها نبداها معاها، راه الشرح هو هذاك البديه اللي بديت ليك في النوبة الاولى. واحد السيد شي وحده كتبات ليا شي تعليق قالت لي اش من شرح هذا، راه الشرح هو هذا، بديتي من هنا، هي هذه البديه اللي تتبداي، هذا هو الشرح ديالها، البديه ديالها هي هذه. انتي ديري الشكل قد اللي بغيتي، بغيتي ديري على 8 ديري على 7 من هادو، ديري واحد هكا 7، ديري 1 2 3 4 5 6 7 8. انا درتها على 8، هذاك الشيء باش قلت لكم الا بغيتي ديروا عودوا ديروها بالفرد باش تجيكم الزوقه هنا في الوسط. انا هذه على 8، ولكن ماشي مشكل حيت عندي المساحة هنايا باش انا ندير العكيك في المثل جوج صفوفه ولا غير واحد، ندير صف واحد وندير شي حاجة هنايا، شي لعيبة هكا، نزوق كوزة اللي بغيتي تزوقيها لداخل بالعكيك وصافي. راه ماشي فيها شي حاجة اللي هي صعيبه، راه البديه هي ديالتها هنا، الخدمة هي انت تعرفي ليها الخدمة ديالها، البديه ديالها هي هذه، والشكل انت ديري قياسك انت اللي بغيتي. ماشي راه شرحت غير باش ما نبداش نكثر عليكم الفيديو نطول فيه ولا شي حاجه. هذاك الشيء باش شرحتي في النوبة الاولى وخليت تكملت ووريتكم، راه نفس الطريقه. انت هنا تجي تاني حتى لهنا تتفرقي في النص تاع الكوزه، ها هي النص ديال الكوزه، تتفرقي العبار اللي بغيتي باش ديري داك الطويق يكون محلول. الا بغيتي ديريها نص طوق، انت الا بغيتي ديريها طوق داير، راه تتحلي هاد شوية من هنايا، تتحلي هاد شوية، ضروري تتحلي هاد الحلة هكا صافي. هذا هو الشرح ديالها. خوتي خواتاتي، ما تنساونيش من اللايك وما تنساونيش من الدعم ديالكم، وشكرا لكم، شكرا بزاف. اللي تيدير لي تعليق واللي تيدير لي كلمة زوينة في حقي، الله يجازيه بخير. خوتي خواتاتي، ما تنساونيش من اللايك وما تنساونيش من الدعم ديالكم، وشكرا لكم، شكرا بزاف. خوتي خواتاتي، ما فيها باس الا تفرجتي في شي صنعه ودرتي لي لايك ودرتي لي اشتراك، الله يجازيكم بخير، وشكرا لكم بزاف، شكرا بزاف بزاف، نشكركم والسلام عليكم.